وينبغي علينا أيها الأحبة أن نتذكر بأمواتنا وأموات المسلمين أن سنموت، والنبي صلى الله عليه وسلم قال: كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها فإنها تذكركم الموت. فينبغي أن نتذكر أن سنموت، والله أعلم متى نموت. وسنحمل كما حمل الميت ونقدم إلى قبورنا، وعلينا أن نجعل هذه التذكرة سببا لاجتهادنا في الطاعة وسرعة توبتنا من معاصينا. فإن إذا فتشنا في أنفسنا وجدنا أن نقيم على ذنوب، وكل بني آدم خطاء، ويجعلنا الأمل نؤخر التوبة، نقول غدا أو بعد غد. فإذا تذكرنا الموت وأن سنموت نسارع بالتوبة إلى الله عز وجل والإقلاع عن الذنوب.